عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت وعليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يبتأ من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيت به وصلت أنزل إليه وإذا وجهه يتلألأ كأن البدر في ليلة تمامه وكمالي اللهم صل على محمد وآل محمد فما كان إلا ساعة وإذا ببلد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل حسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدة يا رسول الله أتأذن لي أكون معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدة والسلام عليك من اختار له الله أتأذن ليكون معكما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن ليكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن ليكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بدل في الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل البيت وخاصتي وعامتي لهم ولمي دمهم دمي يورمون ويحزنون ما يحزنون أنا حرب لمن حارب وسلم لمن سالم وعود لمن آدم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واحذر عنهم الرجس ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني
ما خلقت سماء مبنية والأرض مهدية وكملا منيلا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبتها والخمسة الذين هم تحت الكساء فقال آمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل البيت نبوتي ومعدن رسالتهم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي عبد إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط منه جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله على يخلق السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية والأرض مهدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معك فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وجلائي إنهم نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لي بإذن الله قد أوى عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أقبلني مع جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والعزيز بعثني بلك نبيا مصطفى برسالتي نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل الذي وفيه جمع من شياطين بنا إلا وانزل الرحمة وفدهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل الذي وفيه جمع من شيعتنا بنا وفيه إمام إلا فرج الله عما ولا مغموم إلا كشف الله غما إلهي آمين ولا طالب حاجة إلا قضى الله حاجتي فقال علي نجم الله فزنا وسويدنا وكذلك الشيطان فازوا وسويدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة الله